Bonjour tout le monde. حصة جديدة إن شاء الله في الدروس ديالنا ديال 6ème année primaire parcours français. إذا اليوم إن شاء الله غنشوفو lexique. La première leçon اللي عندنا في lexique في l'unité 1 l'utilisation du dictionnaire. إذا الدرس كيتحدث أولا الدرس كيهضر على طريقة استعمال الديكسيونير أولا الأسباب ديال الاستعمال ديال الديكسيونير. داكوغ نشوفو هنا لو سيبور هنايا عاطينا واحد المقتطف من شي صفحة من الديكسيونير، مقتطف واحد الصفحة هنايا في الديكسيونير. إذا عاطيني هنا في الفوق عندي فيها سيفيل، عندي سيفيل دايرين adjectif qui concerne l'ensemble des citoyens. Une jonque civile a déclaré qu'il n'est pas militaire. Il a quitté l'armée pour retourner à la vie civile. من بعد عندنا هنا civilement adverbe وعندي l'explication ديالها. كذلك عندي هنا civilisation، عندي هنا civilisé. après هنا عندي civique، civisme، clair وعندي trouble. داكوغ اذا كما قلنا هذه واحد الصفحه من الديكسيونير. اذا لا لوسون كتحدث على ان الديكسيونير كيفاش كنقلبوا على لي مو في الديكسيونير، علاش كيساعدنا الديكسيونير، شنو كيعطينا الديكسيونير. اذا اول حاجه غنبداو j'observe et je découvre كما العاده، يعني غنبداو بالاسئله اللي كتعلق بهذا لو سيبور هذا واللي منها كنستخلصوا القاعده ديال الدرس ديالنا. دو سيت باج est-elle extrait. اذا هاد لا باج هادي منين خديناها. اذا دو سيت باج est-elle extrait dans un dictionnaire. Dans un dictionnaire. D'accord. Quel est le mot qui est placé en haut de cette page. قالك في هاد لاباج هادي شنو هو لو مو اللي عندي هنا الفوق كلاسي en haut de la page. هو لو مو civil. civil d'accord. et à quoi sert-il. يعني قالك علاش كيدير هاد لو مو هذا. اذا هو سي لو بروميير مو دون سيت باج. اذا هو هاد لو مو هذا سيفيل هي اول كلمه كنلقاوها في هاد لاباج هذه ديال الديكسيونير. اذا في هاد لاباج هذه ديال الديكسيونير اول كلمه كنلقاوها في لاباج كنلقاوها هنايا الفوق حاطينها لنا. هاد لي مو هادو كيتسموا لي مو روبير اللي كيكونوا هنايا في اون تيت ولا اون هو دو لا باج دو ديكسيونير. اذا هذا علاش كيدل. اذا هنايا à quoi sert-il. il sert ولا il indique le premier mot dans cette page. D'accord. La troisième question. Par quelle lettre les mots expliqués commencent-ils. إذا نشوفوا هاد لي مو expliqués في هاد لا باج هادي. عندي civil، عندي civilement، عندي civilisation، عندي civilisé، عندي كذلك civique، عندي civisme، كذلك عندي clair. داكوغ وعندي كلير. داكوغ اذا هاد لي مو هادو باش كيبداو بلا لتر سي. اذا لي مو expliqués commencent par les mots expliqués commence par خصنا نكملو commence par la lettre C.
D'accord. Dans quel ordre les mots de cet extrait sont-ils rangés؟ إذا قال لك كيفاش مرتبين هاد لي مو هادو هنايا في هاد لاباج هادي. إذا sont-ils rangés par ordre alphabétique؟ إذا نكتبو par ordre alphabétique يعني مستفين على حساب ordre alphabétique يعني A موراها A B C D E وهكاك يعني مستفين على حساب لي lettres alphabétique مرتبين par ordre alphabétique. Alphabétique. La cinquième question. De quoi le mot civilisation est-il suivi? إذا نشوفوا le mot civilisation فينا هو le mot civilisation ها هو. إذا هاد le mot civilisation هذا شنو دايرين لنا موراه؟ دايرين لنا موراه NF هادو كيتسماو لي زابريفياسيون. هاد لي زابريفياسيون إذا كيتسماو دي زابريفياسيون. شنو هما هاد لي زابريفياسيون هادو هما اللي كيعطيوني ولا كيدلوا لي على الطبيعه ديال لو مو. هاد لو مو هذا كيفاش؟ اذا ملي كنقول NF اذا هو نون فيمينا اذا ايتي سوفي NF هكا. هاد NF يعني كتعطيني non féminin. نقولوا la nature il indique la nature du mot. كتسموا des abréviations. D'accord, je manipule et je réfléchis. Écris les 3 mots expliqués qui sont placés après le mot civilisation dans cet extrait du dictionnaire. إذا قال لك غنكتبوه les 3 mots اللي شارحينهم لنا après le mot civilisation dans cet extrait du dictionnaire. إذا les 3 mots اللي جاو من مور le mot civilisation عندي هي civilisé وعندي civique وعندي civisme. إذا عندي civilisé وعندي civique وعندي civisme. D'accord. Comment ces mots sont-ils classés؟ هاد لي مو هادو كيفاش تكلاساو ليا؟ اذا نحاولوا نشوفوا civilisation. شوفوا civilisation عندي CIVILISA يعني حتى الاس نشوفوا حتى الاس CIVILIS هنا شنو من مورا اس عندي هنا من مورا اس عندي سيفيليزي من موراها عندي هنا سيفيك هنا شوفوا سيفيك CIVI من موراها كيو. اذا هاد لي مو هادو سون كلاسي باغ اوردر الفابيتيك alphabétique. sont classés par ordre alphabétique. حنا ما عندناش بلاصه بزاف كنحاول غير نعطيكم الجواب مباشره بلا ما كنعاود الجمله. Pourquoi le mot civilement est-il placé avant le mot civilisation؟ ها le mot civilement فين هو civilement؟ قالك علاش لو مو civilement جا قبل لو مو civilisation. اذا نشوفوا ها نتوما لو مو civilement CIVILE هنايا civilisation عندي CIVILI. حنا كنعرفوا باغ اوردر الفابيتيك على ان كتجي عندي لا لتر افون لا لتر كنقول A B C D E. اذا كاينه هي الاولى. هادشي علاش جبنا لو مو سيفيليمون هنايا GHI
وعاد كتجي عندي اي من مور او. اذا هادشي علاش جبنا هاد لو مو هذا سيفيلمون جا قبل من لو مو سيفيليزاسيون. نديرو باسكيل. اذا غنكتبو باسكو لا لتر او هنايا افون لا لتر اي في لوردر الفابيتيك. باسكو نديرو لا لتر او بلاسي avant la lettre I par ordre alphabétique. Là, dans l'ordre alphabétique. Alphabétique. D'accord. حيت عندي la lettre E. هاد la lettre E هادي قبل من لا لتر اي في لوردر الفابيتيك. يعني في لوردر الفابيتيك فلا لتر او جايه قبل من لا لتر اي. D'accord. En t'aidant de l'extrait du dictionnaire, écris devant chaque mot l'abréviation qui lui correspond. إذن قالك انطلاقا من هاد السيبور هذا اللي عندي، من هاد لاباج هادي دو ديكسيونير، غنشوفو هاد شاك مو هادو شنو هي لابريفياسيون اللي عاطينا عليها. هاد سيفيليزي، نشوفو هاد سيفيليزي هادي، ها هي لو مو سيفيليزي هي اللي الاخر هنايا. لو مو سيفيليزي ها هي غنأطرها. هاد لو مو سيفيليزي هادي شنو دايرين لنا لابريفياسيون ديالها في. اذا سيفيليزي دايرين ليا، اذا سيفيليزي عندي سيفيليزي دايرين ليا في. داكوغ. سيفيلمون ها هي نأطرها. سيفيلمون دايرين ليا فيها ادفيرب اد في. هاد لابريفياسيون بحال نقولوا داك المقتطف الاول من الكلمه ديال ادفيرب. كذلك فيرب الحرف الاول ديالها هو في، اذا كنكتب غير في. دابا نشوفو سيفيليزاسيون ها هو لو مو سيفيليزاسيون. ها هو لو مو سيفيليزاسيون عندي فيه ان اف. نشوفو دابا سيفيك. ها لو مو سيفيك شنو دايرين ليا فيه؟ ها لو مو سيفيك نأطرو، دايرين ليا حداه ادي جي. دابا ادي جي كتعني adjectif. اذا دي جي. داكوغ. كاين ديك سي زابريفياسيون. شنو كيعطيوني هاد لي زابريفياسيون هادو؟ شنو علاش كيدلو هاد لي زابريفياسيون هادو؟ انديك لا ناتور دي مو، يعني كتعطيني الطبيعه ديال كل كلمه. اذا ملي كنقول في راه هي فيرب، ملي كنقول ادفيرب هي ادفيرب، ملي كندير اد دي في هي ادفيرب، ملي كندير ان اف هي نون فيمينا، ملي كندير اد دي جي هي ادجيكتيف. اذا كاين ديك سي زابريفياسيون. هاد لي زابريفياسيون هادي indique la nature des mots ou de ces mots. Oui, des mots. الكلمات بصفة عامة. D'accord. Indique la nature des mots. إذا انطلاقا من j'observe et je découvre mais je manipule et je réfléchis، غنحاولوا نستخلصوا القاعدة ديالنا je retiens. إذا je retiens dans un dictionnaire les mots sont classés par ordre alphabétique. Le mot repère placé en tête de la page de gauche indique le premier mot dans cette page. Le mot de la page de droite indique le dernier mot dans cette page. إذا قالك في الديكسيونير لي مو كيكونوا مكلاسين يعني مستفين باغ اوردر الفابيتيك، يعني على حساب الترتيب ديال الحروف. لو مو روبير، هاد لو مو روبير هذا هو اللي قلنا على انه هو هاد الكلمه الاولى اللي كنلقاوها في اون هو دو لا باج هنايا، هذا كيتسمى لو مو روبير.
إذا هاد لو مو روبير هذا شنو هو؟ هاد لو مو روبير بلاسي اون تيت دو لا باج كي كاين الفوق دو غوش يعني في غوش انديك لو بروميير مو دون سيت باج يعني كيدل على انها راه هي الكلمه الاولى اللي كاينه في ديك لا باج لو مو دو لا باج دو دوات انديك لو ديرنيير مو دون سيت باج وكنلقاو عاوتاني كيكون هنا في لاباج الاخرى كتلقاي عاوتاني عندك كتلقاي فيها عاوتاني لو ديرنيير مو كتلقاي عاوتاني هنايا اون دوات هذا كيدل على الكلمه الاخرى في ديك لاباج هذيك هادو كيتسموا لي مو روبير داكوغ On utilise le dictionnaire pour connaître. علاش كنستعملوا الديكسيونير فاش كيفيدنا لو ديكسيونير باش كنعرفوا لورتوغراف دان مو نشوفوا واحد الكلمه كيفاش كتكتب صحيحه لورتوغراف ديالها سا ناتور الطبيعه ديالها اي سي ديفيرون سونس ويعطيني المعاني ديال ديك الكلمه هذيك dans un dictionnaire les verbes sont écrits à l'infinitif قال لك في الديكسيونير لي فيرب كيكونوا كيتكتبوا في الانفينيتيف يعني ما مصرفش كيكون في الانفينيتيف ديالو les noms au singulier et les adjectifs qualificatifs au masculin singulier les noms كيكونوا في السينغولير يعني في المفرد ماشي في الجمع ولي زادجيكتيف كيكونوا في الماسكولين ماشي في المؤنث يعني في المذكر ماشي في المؤنث chaque mot est suivi de sa nature يعني اي مو كنلقى عنده الطبيعه ديالو كنلقى ديك لابريفياسيون هذيك اللي قلنا كتدل على الطبيعه ديال الكلمه اول حاجه كنلقى انه كيعطيني الديكسيونير اول حاجه كيعطيني لا ناتور دو مو شنو هي هاد الكلمه هذه واش هي فيرب ادجيكتيف نون ادفيرب على حساب داكور دو سون جونغ لو جونغ ديالو لا ناتور لو جونغ يعني الا كان ادجيكتيف ولا كان نون واش ماسكولين ولا فيمينين دون ديفينيسيون وكيعطيني الشرح ديالو et de renseignements complémentaires يعني وكيعطيني مجموعه من المعلومات فحال دي سينونيم اوتونيم هاد لي سينونيم هادو اوتونيم هو كنقصدو سينونيم هو المرادف لوتونيم هو الضد ديال الكلمه لي زابريفياسيون عندك لا ناتور دي مو هاد لي زابريفياسيون هادو كيعطيوني الطبيعه ديال الكلمه اكزامبل verbe فيها v non masculin nm adjectif adj préposition prep synonyme sin adverbe adv contraire contre pronom pron اذا هذه كما قلنا يعني هذا الاسبوع الاول من الدرس صفحه 23 اذا بالنسبه للاسبوع الثاني من لا لوسون ديال ليكسيك فصفحه 24 خلاص نشوف l'utilisation du dictionnaire اذا عندي جو مونطرين هما يعني التمارين اللي غادي نخدمو باش كنخدمو لا لوسون ديالنا Je range les mots de chacune des listes suivantes dans l'ordre alphabétique. إذا غنحاولوا أننا نستفوا هاد لي مو هادو par ordre alphabétique. إذا لي مو شنو هما voyage mosquée passionnant musée tour époque citoyen داكور اذا غنحاول باش كنرتب انا لي مو باغ اوتر الفابيتيك شنو كندير فكنحاول نشوف لا بروميير لتر دو شاك مو يعني غنحاول نشوف الحرف الاول ديال كل كلمه هنا عندي فواياج عندي في موسكي عندي ام باسيونون عندي بي موزي ام تور تي ايبوك او اكسون سيتويان سي داكور اذا هنايا غنشوف باغ اوردر الفابيتيك شنو هو اول حرف اللي غادي نبدا به هنا فهو عندي ايبوك حيت لا لتر او هي قبل من هاد لي لتر كلهم اذا غنكتب ايبوك واخا ها لو مو الاول حيدناه نشوفوا الدوزيام مو لو دوزيام مو هو عندي لو مو سيتويان حيت عندي لا لتر سي كتجي من مور لا لتر او يعني الا جينا نشوف الترتيب فهي كتجي الثانيه من يعني قبل هاد لي مو هادو كلهم اذا غنكتب سيتويان كذلك نزيدو نشوفوا فحال دابا تبقى لي فواياج موسكي باسيونون موزي تور عندي من موراهم لا لتر ام
لا لتر ام. غير هنا شوفوا معايا، فعندي هنايا دو مو اللي عندهم لا لتر ام، عندي موسكي وعندي موزي. اذا ملي كيكون عندي واحد جوج ديال الكلمات كيبداو بنفس الحرف، فكنشوف الحرف الثاني. الحرف الثاني عندي او، وعندي هادي عندي فيها او، وهاد لو مو موزي هذا عندي فيه او. و باغ اوردر الفابيتيك، ف او قبل من او، اذا غندير موسكي وعاد ندير من موراها موزي. موسكي عاد ندير موزي. داكوغ. بقى ليا لو مو فواياج اي باسيونون اي تور. اذا غندير باسيونون حيت بي قبل من هاد لي دو مو هادو، غندير باسيونون. باسيونون من موراها تور، وعاد فواياج في الاخر. داكوغ. نشوفوا لا دوزيام ليست، لا ليست الثانيه ديالنا. ليكتور، سبور، بروغري، بانتور، ار، يونيفرسيتي، يونيفير. كذلك نفس الشيء غنشوف لا بروميير لتر دو شاك مو. اذا غنبدا بلو مو ار، لان لا لتر ا اصلا هي الاولى، اذا غنبدا بار. من موراها شنو عندي؟ غتكون عندي لا لتر ال، ليكتور، لو مو ليكتور لان كيبدا بلا لتر ال. من موراها عندي سبور، بقات لي سبور، بروغري، بانتور، يونيفرسيتي و يونيفير. عندي بروغري بانتور. اذا غنشوف هاد لي دومو هادو، كما قلنا هاد لي دومو كيبداو بي، فغنشوفوا لا لتر الثانيه. هنا عندي او وهنا عندي ار، اذا غنسبق بانتور عاد بروغري. من موراها بروغري. داكوغ. عندي سبور، يونيفرسيتي، يونيفير. اذا عندي سبور قبل من يونيفرسيتي و يونيفير، اذا غندير سبور. وغنشوف دابا يونيفرسيتي ولا يونيفير. عندي او هذا كيبدا ب او وهذا ب او. نشوفوا لا دوزيام لتر، هذا ان وهذا ان. نمشي ولا عاوتاني دوزيام لتر بحال نمشيو لا تروازيام لتر، هنا اي وهنا اي. نشوفوا لا كاتريام لتر، هنا في وهنا في. نزيدو هنا او وهنا او. كذلك هنا ار هنا ار. من بعد عندي هنا اس هنا اس، ولكن هنا ضروري غنسبق هاد لو مو يونيفير وعاد يونيفرسيتي. اذا غندير يونيفير وعاد من موراه يونيفرسيتي. يونيفرسيتي. هكا نكونو سالينا لا دوزيام ليست. نشوفو l'exercice 2. J'écris la signification des abréviations suivantes. اذا عندي هنا دي زابريفياسيون ها هما، وخصني نكتب لهم انا على شنو كيدلو. اذا هنا ديت هذه ديتيرمينون، ديتيرمينون. ديتيرمينون. adv adverbe. nf nom féminin. adg adjectif. conjonction ou verbe. Conjonction. D'accord. Troisième question. Je cherche dans le dictionnaire le sens du mot civisme et je l'écris. إذا غنشوفو في الديكسيونير المعنى ديال لو مو civisme، الشرح ديالو نحاولو نكتبو المعنى ديالو. إذا في la troisième question, je cherche dans le dictionnaire le sens du mot civisme et je l'écris. D'accord, le mot civisme شنو كيعني ليا؟ إذا في الديكسيونير، إذا ملي غنمشي نقلب في الديكسيونير، أولا هو عندي هنايا
هو عندي هنا لو مو civisme. Civisme, non masculin, attitude respectueuse des devoirs civiques. Ne pas venir en aide à son prochain, c'est manquer de civisme. إذا ممكن نهز هاد لا ديفينيسيون هادي، أولا ممكن نشوف مثلا في الديكسيونير كاين واحد ان اوتر سونس ولا واحد التعريف آخر، une autre définition. هي أول حاجة عندي civisme non masculin. إذا غندير civisme، غندير non masculin، ندير l'abréviation ديالها وندير attitude d'un citoyen responsable. Voter, c'est faire preuve de civisme. Attitude d'un citoyen responsable المعنى ديالها نقدر نقول voter c'est faire preuve de civisme. C'est faire preuve de civisme. D'accord. نشوفوا je m'évalue. Je réécris selon l'ordre alphabétique les mots de chacune des listes suivantes. إذا هاد la première liste هذه حتى هي نرتبوها par ordre alphabétique، وكذلك la liste B. إذا نشوفوا هنا minaret, flambeau, industrie, monument, muraille, victoire. إذا غنشوفوا la première lettre de chaque mot. إذا هنا عندي M, F, I, M, V. إذا في l'ordre alphabétique إذا غنبدا بلو مو فلومبو حيت كيبدا بإف. إذا غنكتبو هو الأول. من موراه غادي نكتب لو مو industrie حيت كيبدا بلا لتر إي. من موراه عندي minaret, monument, muraille, victoire. إذا موراه لا لتر M. غير هنا عندي 3 mots qui commencent par la lettre M. عندي minaret, monument, muraille، بثلاثة بهم كيبداو بلا لتر M. إذا غنشوف لا دوزيام لتر عندي إي هنايا، عندي هنا أو وهنا عندي إي. إذا غنبدا بminaret بإي هي الأولى. من موراها غندير monument، ومن موراها ندير muraille، وعاد ندير في الاخر غندير victoire. نشوفوا لا دوزيام ليست université، univers، universel، universellement. اذا هنا لا شفنا هاد لا ليست هادي فعندهم واحد الغاديكال اللي هو univers حتى الاس كلهم عندهم حتى لهنا حتى الاس. اذا غنبدا بهذا لان من موراه حتى شي univers من موراه حتى لتر. اذا غنبدا به هو الاول. هنا غنشوف دابا هنا من مور اس عندي اي، وهنا عندي مور اس او، وهنا من مور اس كاينه او. اذا او كتسبق الاي، ولكن هنا عندي او وهنا عندي او. غير هنا عندي او ال، هنا او ال. اذا غنسبق لي عندها غير ال وحده، ومن موراها universellement. وعاد في الاخر غندير université. D'accord. هنا j'écris les abréviations des mots suivants. اذا هنايا غنحاولوا نشوف les abréviations ديال هاد
لي مو هادو دابا حنا اللي غنديرو الحرف الاول ديال شاك مو. اذا نو ماسكولين هي ان بوين ام، كونترير هي كون وحتى الار. سينونيم هي هكا سين. فيرب في، adverbe adv، adjectif adj. adj. Troisième question. Je cherche dans le dictionnaire le sens du mot voyage et je l'écris. إذا غنشوف le mot voyage شنو المعنى ديالو ونحاول نكتبو. إذا الديكسيونير ها هو. الديكسيونير ها هو. لو مو فواياج حاولت اني نقلب في الديكسيونير حتى لقيت لو مو فواياج. لو مو فواياج ها هو نو masculin, déplacement d'une personne qui va dans un lieu assez éloigné. Ils ont fait un voyage en Italie. هذه c'est une phrase يعني كيعطيوك المعنى في جملة. Elle aimerait partir en voyage. إذا حتى لهنا. إذا غنكتب هاد لو سونس هذا. إذا voyage أول حاجة قلنا نو ماسكولين، إذا غندير ان ام، غندير déplacement d'une personne qui va dans un lieu assez éloigné. داكوغ. اذا بهكا غادي نكونوا سالينا لا ليسون ديال الليكسيك ديال لوتيليزاسيون دو ديكسيونير. اذا حاولنا نتعرفوا في هاد الحصه هذه ولا في هاد الدرس هذا على الديكسيونير، كيفاش لي مو كيكونوا مرتبين في الديكسيونير، كيفاش نقدر نشيرشي في الديكسيونير، شنو الدور ديال الديكسيونير، شنو كيعطيني، شنو هما لي زانفورماسيون اللي كيعطيني الديكسيونير على شي مو. اذا نشوفكم في الحصه المقبله.